صومنا نوية معازي وعل الله إلكم تطيقوا مؤمنان زوا كريستيان بزحات سلازلهم طري عسران حمشتن صومنا نوية يوعل الله إذنا معازي عامة مرات ناي معاز عامة مرات وينتلنا نقل تشحن عسرت شمونت عامة مرات زمن ماركوس وانجلاوي بمنتاي مخنيات طري عسران حمشتن صومنا نوية يوعل الله بمنتاي نفلتو تيلكم ناي كل تشحن عسرت شمونتن عامة مرات مدك عسرت شمونتيو أبقت يرمى عسرت خلتا سلازي عسر شمونت مدك لمنتاي تغمناتنا لعصوامات موت مركبي لنا عسرت شمونت مدك عم مسكرم عسر شمونت ودي قولو مغنياتك عسرت روعة للعل زلت صوم مدك عبت مسكرم كاول تحت للدمو كاب خلتك الساعة 10 سلسة لما عاب تقمتي زودق بزو مغنياتنا نفلطو مالتيه ان قلتشن 10 شمنت عام تمرت مسكرم 10 شمنت معاز علتو علنتنا سنبتو على الله ان توساك اللو من علتات ناي قدام توساك شوعت شمنت ناي سنبت شوعت ناي سن شدشت ناي سولس حمشت ناي روع روعت ناي سولس ناي حمس سلسة ناي عرب كلتا سلازي توساك الى اندليو ناي سنبت توساك اندينايو شوعتنا 10 شمنت مدك عسران حمشتن خوين الله ازكعت هاينولو مواجه همر ازد مواجه همر قطا صومنا نويه بمواجه همر سلالوص عسران حمشتن طري خلتشحن 10 شمنتن عامه مرت صومنا نويه عسران حمشتن طري وعلى الله مالتي عاوي صوم سمعازي وعلى الله انتلنا يكاتت شعات يوعل الله بمنتاي مغنيات بمنتاي الرخوه ناي صوم ناي عاوي صوم توساك 10 4 كدمر 25 30 تشعنتن 30 قديفنا تشعنت سلرقبنا تشعنت يكاتت عاوي صوم يعتلو مالتي دبر زيت معازي وعلى الله انتلنا دمو تطيقنا مانو مغاوت شدشته بمنتاي نفلطو ناي دبر زي توساك 10 4 كدمر لاب عسران حمشتن 36 يخون سلازي زتا يخون 36 سلازو خاننا 30 قديفنا شدشته سلانركب شدشته مغابيت دبر زيت يوعل الله رابعي سكلت منو وسعينا معازي وعلى الله تيلنا مقابيت 27 أبعال سكلتو وسعينا وعلى الله بمنتهي مغنيات نفلتو تيلنا ناي سكلت توسق قلتايو قلتن 25 دمرو 27 سلازي 27 مقابيت وسعينا وعلى الله بعال سكلت سمعازي وعلى الله انتيلنا ميازيا كلتا بمنتهي نفلتو انتهينا شوعت ناي سكلت توساك شوعت قدمر 25 30 كلتن 30 قديفنا كلتن حس كلتن ميازيا بعال سكلت وعلى الله مالتشو بعال تنسى يسمع ازي وعلى الله انتهينا علت 4 ميازيا وعلى الله بمنتهي مغنيات ناي تنسى توساك كندي تشعنتنا 25 30 4 يخون الله معلش 30 4 30 قديفنا 4 سلنحز علت 4 ميازيا بقالة تنساي وعلى الله ركبة كهنات سماعز وعلى الله انتلنا ميازيا 10 شمونتن بمنتاي مغنيات نفلطو ناي ركبة كهنات توساك 3 كدمر ناب 25 سراش ليش سراش شعتر سراش شمنتن ميازيا قوين الله ارجت سمازي على اللتنا قنوة 10 سلسته بمنتهى مغنيات نارجت توسق 10 شمنته 10 شمنته 10 مش تكدمر 40 سلستن 3 قريبنا 10 سلستن حز سلاز قانا ايو بعالب براقلتوس مازي على الله علت 20 سلستن قنوة بمنتهى مغنيات براقلتوس توسق 20 شمنتنا 25 سلستن خون 3 قريبنا 10 سلستن نحز سلازي 20 سلستن علت 20 سلستن قنبت بقى براقلتوس وعلى الله مالتيو
ጾመ ሐዋርያት መዓዝ ኣተሎ እንተና ዕለት 24 ጉንበት ኣተሎ ብምንታይ ምኽንያት ናይ ጾመ ሐዋርያት ተወሳክ 29 ክድመር 25 54 50 ገዲፍና ማነው 30 ገዲፍና ይቅርታ 24 ንሕዝ 24 ጉንበት ጾመ ሐዋርያት ይኣተሎ ናይ 2018 ዓመተ ምህረት ዘመነ ማርቆስ ወንጀላዊ ጾመ ሐዋርያት ንውሕ ዝበለ 40 መዓልቲ ይኾን ኣለዋ ማለት እዩ ጾመ ድህነት መዓዝ ይኸውን ኣሎ እንተኢልና ጉንበት 26 ብምንታይ ፈልጦ እንተኢልና ናይ ጾመ ድህነት ተወሳክ ሓደ ክድመር 25 26 ስለ ዝኾነ ማለት እዩ ስለዚ ብድጋሜ ጾመ ነነዌ ጥሪ 25 ዕለተ ሶኒ ይውዕል ኣሎ ማለት እዩ ልትጥይቁ ምእመናን እዚ ንኩሉ እውን ሸር በልዎ ኩሉ ህዝበ ክርስቲያን ንክፈልጦ በእውነት ባህር ሀሳብ ዘይበፅሖ ወይ ድማ ዘይብሉ ሃገራት ስለ ዘሎ በተለይ ኣብ ብዙሓት ገጠራት ስለለሎ ኩላትና ሸር ንበሎ ጾመ ነነዌ ጥሪ 25 እዩ ላበና ኩላትና ነስተምር ዓብይ ጾም የካቲት 9 እዩ ዝኣቱ ኢልና ክልተን ሓዘን ብዘየገድሽ ካብኡ ቀጻሊ ለሎ ኣይንስሕተና ስለዚ ጾመ ነነዌ ጥሪ 25 ምዃኑ ክንርዳእ ይግበአና ማለት እዩ